عنده هكذا، حبيتي هكذا. شوفي هذه 220، هاي هذه 150. هذه شوف شاملة. شوفي هنايا ها هو هادو، عنده هادو 200,000. هذا ها هو، هاي كل وحدة وسومتها. هاهي شوفي هذه 170. هذيك هاهي ها. اي مدام. هادو من 5000 10000. شوفي هذيك هذه ماهيش. 5000 10000. ارواحي قلبي وخربي هنا مدام. عامول تاع البقلاوه. تعالي تعالي. حبيتي هاوليك كيفاش عنده هادو 20000 حبيتيها. وين؟ خليهم عندكم بعد كي نرجع. هاوليك بيع فيهم 20000. هادو منا شحال تبيعهم؟ باش نوري له. 80000 بصحتك تبيع 90000. شوفي. 3 pièces قولي لها. ايه شوفي 3 pièces. هي 40000. هاليك هذا عمري دوات. هاليك هذا 130. هاهو هادو 70000. هذا عنده شوفي عنده les modèles. هاليك شوفي شوفي واحد 40. هاهو 70000 كامل. عنده plusieurs modèles اللي شريتها. هذا 5000. هذا شوفي هكذا 25، وهذا 25. 25. ومنا شحال راك تبيع؟ مدام 160 180. عنده 160 180. هذيك 109 خذي ماذا في الترموس لهنايا. شحال راه يدير؟ 130 وفيه من تحتها كاين هذا 130. شوفي شوفي لا la qualité شابه اختي. شوفي هاو عنده 25000 هكذا. كنت عندي واحد تبسي هكا. 25000 هاولي. هذا le planète. وهادو شحال؟ 40000. شوفي ها واش عنده. كاين les modèles بزاف مدام، كاين هذا جواب بزاف. عمو ال bateau شحال هو يدير؟ كاين 160 200. شحال هذاك؟ هذا 304 في 700. وهذا شحال؟ هذا شحال؟ هادو مع colonne 120 120 والايني 80000. وهذاك شحال يدير؟ هذاك شحال؟ هذا 140000. 140. القدرة اللي عجبتني شحال داير؟ inox هذه 18 10 سيدي تبدا 510. وعندي الكبيرة تاع الشوايه. شوفي 250. انا كي تقولي لي مع شوفي اش عندها. شوفي 250 هايلين. 220 200 نعطيها شابه six plaque chauffante من تحت 150. شوفي شوفي ها عنده 150. راني في بيت جراح ال marché. وهذا شحال يديروا؟ هذاك local 100000 و l'importation 360. 61. باش مخدوم كيما كان؟ ها؟ كيف؟ هادو 180. 180. شوفي هاني في بيت جراح. وهذا شحال نشقك؟ هذا شحال؟ هذه 550. شوفوا عنده حوايج شابين. هاليك هاو في بيت جراح عنده حوايج شابين. شوفي عنده plusieurs couleurs. هاليك عندي la page فيها بزاف les produits. هاليك تاعهم ما عنديش اليوم. عندي هكذايا cache-couette français هذا 420 راه promotion. شحال les mesures؟ هذا فيه 240 260 وكاين 220 240. 100% coton. كاين une place deux places. وكاين ثاني les housses 100% coton français. وكاين ثاني les plaids هكذا français. كاين هكذا des couvre-lits فيهم fibre silicone تاني، حاجة شابه، microfibre تاني français، بزاف شابين. وكاينين les produits واحد اخرين. Ils font combien؟ شحال يدير؟ هذا يدير 4200، بزاف شباب. اللي يعرف les produits حاجة شابه. Oui، نعرف. هاوليك microfibre، هذا ما كانش. ما عليك. ها هو عنده كامل les couleurs، ها تاع بلاصة ونص. في الارض عريض خالتي، في الطول يجوا كاع. 150. ها هاي ها هي 150. قلت لي عنده صحي صح. نشوفي. يقدر 2 متر. 180. شوفي شوفي، ها هاك. عنده شبين الحوايج. شوفي هذه، شحال هذا؟ شحال هذا؟ 220. شوف. 220، 200. ها هو هذيك، ها هو، شوفي. أنا هنا، أنا هنا. 140. شوفي او عنده هادو كامل، راني في بيت جراح، كامل 140. هذيك هذيك عنده plusieurs modèles. هذيك شوفي، عنده هكذا، عنده في هذا الموديل. هاوليك اخي، كامل كيف كيف 140. هاوليك. وين راهم؟ وهذو اللي من هذا اللي هادو côté. 200000. هذو اللي منا 100000. كاين هاكا، هادو 120. هذو 120 هاوليك، ومنا كامل 140 يا اخي، 140 هاوليك، ومنا 140. 140. ها عنده حوايج كيف كيف، هذو 140. حتى تخرج لك، ديرها تخرج لك. هاي وهذو شحال؟ هذو منا ها 140. هاوليك. 50000، هاوليك 50000 le mètre. ها 50000، ها 200000 راه يبيع فيها. هاو عنده les couleurs كامل، ها شوفوا. هاوليك. 270. هاوليك cache rideau، هاوليك عنده plusieurs couleurs، plusieurs couleurs. شوف، نحبها في بيت جراح. هاوليك يشري عليه. شحال يديروا هذا؟ 220. وفي بيت جراح يبيع في 920 هاوليك، يبيع فيهم. عنده plusieurs couleurs. شوفي هذا هي تاني، هاو عنده كامل، عنده les couleurs. وهذوك اللي من وياها، هذا 160، عنده حوايج شابين. 160، عنده هذو plusieurs couleurs. شوفوا، هاو 100 شوف، هاو في الجراح يبيع فيهم 120. عنده كامل les couleurs، شوفوا، عنده كامل les couleurs. شوفوا، أنا في بيت جراح عملك. شوفوا، ها هنا عنده هادو كامل، عنده هادو 100000. شوف شنو. في بيت جراح 250 هاي. شوفوا الماعن كيما تحبوا، les thermos كل حاجة كيما تحبي. وكل ensemble 460. ايه عندوش ملاح شابين هذو. شوفوا هذا هذا كان هذو 100,000. 100000 هاي. هادو شحال يديروا؟ هادو 150. و les pyjamas منا هادو شحال؟ هادو 170، هادوك تاع bouton 150، هادو وعنده 160. عسنا. هاو 160. هاو عنده هادو 160. هاهو 170. 170. هادو مقاطيف 160. 160. ومنا 70، هادي تاع الكافيش 190، هادو 180. هاي.